السلام عليكم ورحمة الله، سعيدة بلقائكم مجددا. مرحبا بكم في فيديو جديد. كما كتشوفوا في هذه الفرحة هذه وهذه التصويره هذه، بالنسبة لعلي جاب الوصال واحد الخاتم diamant بصحتها وراحتها، تلبس وتعاود ان شاء الله. فرحات مع العائله، فرحوا مع المشاهدين، وشكرا للناس اللي قالوا لي عودي قدمي لينا بحال هاد الفيديوهات، هذا كيعجبنا الترجمة ديالك، كيعجبنا اللقطات اللي كيفلتوا لينا وكترجميهم. هنايا كما كتشوفوا تبارك الله جاها ال bague غزال في يديها بصحتها وراحتها، وتلبس وتعاودي ان شاء الله، بحكم كان عند الطلب ديال المتتبعين اللي قال لهم اش من cadeau نجيب الوصال فاش يلا سمع بانه عنده وليد. فاش يلا قال لهم الطبيب عنده وليد، قالوا ليه المتتبعين، انا قرأت دوك التعاليق صراحة كلشي بغى خاتم ال diamant، ويعني عند طلب المتتبعين تبارك الله ها هو وجد لها، جاب لها cadeau تستاهل، جاب لها cadeau diamant. وهنا كيشكر المتتبعين، هنا كيقول لكم المتتبعين بحكم طلبتوه منا ووصال، يعني عطى كلمات زوينة على المراة، وهادو هما الرجال وهادو هما العيالات، يعني الراجل اللي كيكون واقف دائما مع مرته، والمراة اللي كتكون واقفة دائما مع راجلها. هادو هما العائلات اللي خاصهم الانسان يتبعهم، هادو هما العائلات اللي كيمثلوا الاسرة المغربية. انا صراحة فرحت معاهم بزاف ديال الفيديوهات، انا هاد الناس نتبعهم من شحال هذا وكيعجبوني، وغادي نبقى نحط لكم مرة مرة الفيديوهات. يلا السلام عليكم.